السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ طيبين؟ طبعا اليوم style جديد، شكل جديد، شو احكي لك؟ اليوم عندنا جلسة تصوير مع حبيبي سلطة. خلينا نشوف شو عنده، شو بيعمل. احلى جلسة تصوير بعد احلى حلقة. بسامة شو بدكم تقولهم؟ نزل ال introduction، نديهم واحد زي كده. Let's go. طبعا مع حبيبي اليوم سلطة، من احسن الناس اللي اعرفهم في اسبوع. حبيب قلبي والله، حبيبي اعرفه من يوم كان عمره 17 والله. كان صغير صغير يا برني. طبعا اليوم جو مغيم زي ما انتم شايفين، رايحين دحين نصور في ال downtown، اماكن حلوة ان شاء الله تعجبكم. طبعا هذا المحل زبالة صح، بس في التصوير يطلع ابن لدينا، ابن لدينا ما حد يعرف له هذا الا اللي يصوروا دائما، يدرون انه هذا المحل لو تصور فيه له صور يطلع حريقة نار وشرار. سلطة زبطنا يرحم لي امك، زبطنا والله لا اقلع لك الحلقة اللي في اذنك بعدين. يلا جاهز؟ اسوي تيك توك. نسوي تيك توك. ايوه قفلوه يا راجل عشان انا دخلت جاي بدخل في التيك توك قفلوه. جاهز اول؟ يلا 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 يلا، دعواتكم ترقبوا الصور. طبعا خلصنا التصوير من الجهة دي، رايحين الجهة الثانية. قوم قوم ربك حر. سلطة يلا let's go هناك، يلا هونيك، يلا مشينا هناك. ايه اوه مسك التصوير سيارات، ما دق عليه الباب تدخل جوا تصور كمان عنده. يعني سلم عليهم اللبناني اصحاب دولة. What's up guys؟ الحين ود ليه سلمت عليهم؟ ها؟ ليه سلمت عليهم؟ اصحابك؟ و handshake يعني على طول؟ ما بتخاف فيهم كرونين ولا شيء؟ اقلب. هنا التصوير، هنا التصوير، حيوه. لسه على نفس الجدار انا وسلطة، لسه شايفين كيف البرواز؟ هذا حق intro هذا. والله برواز صورة مين يجي. بعد سنين طويلة خلصنا من الجهة الحين. اوه سلطة بدك تجيبني لهالجدار؟ يلا. طبعا خلصنا تصوير هنا انا وسلطة، بس لازم ادلعه يا اخي، لازم. تعبنا وهذا وقاعد يصور وحركات وروح يمين وروح يعني عنده مواهب، عنده الشاب talent وعنده مواهب. فايه بوديه براجولد، باخذ له دحين احلى smoothie king، احلى Caribbean ويل، احلى عمي سلطة والله. حي الله. اي والله Caribbean ويل احلى سلطة والله. حبيب قلبي والله، حبيبي عافية. صحتين صحتين والله، يبغى لك صحتين. اكليس. انتم شايفين طبيعة وجمال ودنيا. ولاية شو اسمه ال natural state يسموها، ولاية الطبيعة. شوف انظر يا اخي، انظر، تأمل في خلق الله، تأمل يا اخي، تأمل، تأمل في خلق الله. يا ربي اسمع صوت الطبيعة. طبعا هذه البحيرة الثانية من أجمل البحيرات اللي شفتها في حياتي. كيف بالله المحل ما يشبهني؟ حبيبي يا شيخ، حبيبي أول مرة تقول شيء صح. كفاية تسجيل الدخول. سلام يا اخي، في لبنان ما تشوفها دي. امشي امشي. طيب طيب طيب، ما عليه، اسف اسف. لا حول الله، اشتغلنا تصوير، خلينا يصورنا مرة وصورنا مليون. تسجيل الدخول. احترت انا وين ممر السعادة الحقيقي يا ارحم الراحمين. هذا هو ممر السعادة وليس ممر المطار يا شباب. والله محترف يا ولد، انا افتكرتك تبولة بس حمص. ايوه ما تعرفني والله، ما بعم هذا، ما عم بعرفك. تعال تعال لهون، تعال تعال ممر السعادة. شوف هناك السينما، شوف والله حلو، سينما مولعة. هنا شوف، هنا يقول لك قديم الزمان كانوا يجوا ايش يسووا؟ يجوا يجلسوا ويعسلوا، بأرجلوا هنا عام 1938. هذاك اليوم جيت انا والعيال، والله تفرجنا احلى movie. شفت الفيلم اللي حضرته؟ هذا Fast and Furious 7. والله بجد، ايش اكذب عليك انا؟ شوفها يعني كيف بالله من ولهم سينما في ذيك الايام. يا ارحم الراحمين، شوف كيف سينما على مستوى. يجي هنا مع المرأة احلى movie. ها شوف الدراج، شوف هنا فياش، قدامك البحيرة. خلاص رجعنا البيت انا وسلطة. كابتن لسه صورة ظابطة. ايه يلا يلا نشوفكم على خير، استنونا في حلقة تانية.